السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في القناة ديالي بروفيسور بين. أول حاجة رمضان مبارك سعيد، يدخلوا علينا بالصحة والهنا. وما تنساوش ديروا أبوني وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله اليوم غنشوفوا واحد الدرس ديال لو بوا اي لا ماس، يعني الوزن والكتلة. أول حاجة عندنا ديستانغ بوا اي ماس، يعني غنعرفوا شنو هي لا ماس وغنعرفوا شنو هو لو بوا. دونك غنبداو بلا ماس. لا ماس ديجا شفتوها في السابعة. دونك على بركة الله لا ماس. La masse d'un cœur représentait la quantité de matière de ce cœur، يعني الكتلة ديال واحد الجسم هي كمية المادة ديال هاد الجسم. La masse d'un cœur s'exprime en kilogrammes، يعني الوحدة باش كنعبرو l'unité ديال la masse هي الكيلوغرام. Il se mesure avec une balance، يعني الجهاز باش كنعبرو la masse هو بالونس، سميتو بالونس. هما هادو، هنا كاين بالونس غوبيرفال قديمة، وهنا كاين جديدة اللي هي بالونس نيميريك. La masse d'un cœur est invariante، راه الكتلة ديال واحد الجسم ما كتبدلش، ما شونج با، كتبقى هي. La masse sont note par M، يعني سامبول الرمز ديال الكتلة هو M minuscule. دونك هنا دابا غنشوفو بوا دان كور، يعني الوزن ديال واحد الجسم. Le poids d'un cœur noté par le symbole P، يعني السامبول ديال لو بوا كنرمزو ليه P majuscule. Le poids est la force d'attraction exercée par la Terre sur ce cœur. يعني شنو هو لو بوا؟ لو بوا راه هو فورس، يعني ماشي لا ماس، ماشي بحال لا ماس. يعني هذا هو الفرق ما بين لو بوا اي لا ماس. دونك لو بوا هو فورس، هو قوة، هي القوة المطبقة من طرف الأرض على الجسم ولا على الأجسام الأخرين. دونك لو بوا دان كور شونج افيك لو ليو، كما كتلاحظوا هنا قال لكم لو بوا راه الوزن ديال واحد الجسم كيتغير مع المكان ديال التواجد ديال هذا الجسم. لو بوا ا كوم يونيتي لو نيوتن، ياك قلنا لو بوا هو فورس، دونك الوحدة ديالو غتكون نيوتن. لو بوا est mesuré avec un dynamomètre، اي لي فورس كاملين كنستعملو الجهاز باش كنعبروهم، هو سميتو دينامومتر، اللي هما هادو اللي جا شفنا تخواتيب في الدرس ديال لي فورس. دابا غنشوفو لي كاركتيرستيك دي بوا دان كور. لي كاركتيرستيك دي بوا سون، دائما لي كاركتيرستيك شحال هما 4. كاين لو بوا دابليكاسيون، لا ضربة داكسيون، لو سونس، لانتونسيتي. دونك هنا عندنا واحد الجسم، واحد يعني اللي هو لو سفير، كتطبق عليه الارض واحد لا فورس اللي كنسميوها حنا لو بوا، يعني لو بوا ديال هاد لو سفير. وكنعرفوا الكاركتيرستيك ديالو، يعني لو بوا دابليكاسيون ديالو هي هنا كتكون في الوسط ديال الجسم. اي جسم كما كان دائما كتكون في الوسط ديالو، كنسميوه لو سونتر دو غرافيتي دو لوبجي، يعني مركز الثقل، يعني مركز الثقل ديال هاد لو سفير هو النقطة جي، كنسميوه لو سونتر دو غرافيتي دو لوبجي. بالنسبة لا دغوات، هي لا دغوات فيرتيكال باسون بار لو سونتر دو غرافيتي، هي داك المستقيم العمودي المار من نقطة جي ولا من مركز الثقل. بالنسبة لو سونس دو او فيغ لو با، يعني من الأعلى، دائما من الأعلى نحو الأسفل، من الأعلى نحو الأسفل، ولا من جي نحو الأسفل. لانتونسيتي ميزور افيك ان دينامومتر، هاد صافي بالنسبة للشدة كيحسبها لينا دينامومتر، الجهاز اللي سميتو دينامومتر. دونك هنا ريبريزونطاسيون دي بوا دان كور، يعني كيفاش كنمثلوها. لو بوا اي ريبريزونتي بار ان فيكتور، يعني كنمثلوه بواحد المتجهة. بطبيعة الحال كنستعملوه هاد لي كاركتيرستيك. دونك في هاد الحالة التمثيل ديالها هي من نقطة التأثير، دائما كنبداو من نقطة التأثير والمنحة ديالها نحو الأسفل، وكنسميوها بي، وكنديرو فوق منها متجهة حيت هي فورس ماشي انتونسيتي، فورس. دونك هنا غنشوفو لا غولاسيون اونتر لو بوا اي لا ماس.
الا بغينا نعرفوا شنو هي العلاقه اللي كتربط ما بين الوزن والكتله، درنا واحد التجربه. هنا عندنا واحد الدينامومتر كنعلقوا فيه واحد الجسم، واحد لوبجي. هاد لوبجي كنغيروا الكتل ديالو كما تلاحظوا في هاد الطابلو. هنا لا ماس بالكيلوغرام، هنا لوبجي 1، هنا 2، هنا 3، هنا 4. كما كتلاحظوا لوبجي 1 عنده لا ماس ديالو 0.1، هنا 0.2، هنا 0.3، 0.5. حنا كنزيدو في لا ماس، يعني كنبدلو لي زوبجي وكنزيدو في لا ماس. اش كتلاحظوا؟ كنعبروا لانتونسيتي ديال هاد لي زوبجي. اش كتلاحظوا؟ بالنسبه للوبجي 1 لقينا فيه 1 نيوتن، لوبجي 2 لقينا فيه 2، لوبجي 3 لقينا فيه 3 الى غير ذلك. اش درنا هنا؟ درنا غابور، يعني حسبنا بي مقسوم على ام. دونك لقينا فيه 10 10 10 10. بالنسبه لهاد لي زوبجي كاملين بربعه بهم لقينا فيهم 10. يعني لو رابور بي مقسوم على ام اي كونستانت، يعني كتلاحظوا ان هاد الرابور ديالنا كونستانت ثابت، خرج لنا نفس القيمه. دونك نفس القيمه اللي هي شحال؟ كتساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. سو رابور نوتي جي، هاد الرابور كنسميوه جي، سابيل السميه ديالو هي لانتونسيتي دو لا بيزونتور، يعني شده الثقاله. دونك العلاقه ديالنا كتولي دابا بي مقسوم على ام كتساوي لنا جي، حيت بلاصت هاد 10 نيوتن درنا فيه دابا جي سمينا لانتونسيتي دو بيزونتور. Donc, la valeur P du poids d'un objet et sa masse M sont reliés par la relation. يعني العلاقة اللي كتربط ما بين P و M هي هادي. P تساوي M fois G. يعني le poids كيساوي لنا la masse fois l'intensité de la pesanteur. Donc P شنو هي؟ هي l'intensité du poids de l'objet en newton. وشنو هي M؟ هي la masse de l'objet en kilogramme. وشنو هي جي؟ هي لانتونسيتي دو لا بيزونتور ان نيوتن على الكيلوغرام. دونك دائما في اي علاقه كما كانت نقدر نخرجوا دي غلاصين اخرين. يعني بالنسبه لنا كنعرفوا دابا كيفاش غنحسبوا بي، ولكن الا طلبوا منا في شي سؤال مثلا نحسبوا ام ولا نحسبوا جي، دونك دائما درناها في لا فيتاس موين غنديرو داك الموديلات، كنديرو بي الفوق وهنا كنديرو ام فوا جي. دونك الا بغينا نحسبوا ام، الا بغينا نحسبوا جي، يعني كنحيدو هاد الجي كيبقى لنا كتبقى لنا بي مقسوم على ام. دونك جي كتساوي لنا شنو؟ بي مقسوم على ام. دونك دابا الا بغينا نحسبوا ام كنحيدو هاد ام كتبقى لنا شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا بي مقسوم على جي. ها هي ام كتساوي بي مقسوم على جي. هاد العلاقات دابا يمكن لنا نحسبوا اي حاجه، يعني يمكن لنا نحسبوا لا ماس ولا لو بوا ولا لانتونسيتي دو لا بيزونتور. صافي. الانتونسيتي دو بوا يعني شدة ديال الوزن بدلالة الكتلة. عندنا هادو الطابلو ديجا فيه لا ماس ديال لي زوبجي ديالنا وعندنا لانتونسيتي ديالهم، يعني غنرسمو دابا هاد لانتونسيتي دو بوا اون فونكسيون دو ماس. ها هي خرج لنا هاد الشكل. هنا كاين لو بوا درناه هنا اون نيوتن، وهنا درنا ماس اون كيلوغرام. هنا درنا العدد ديالنا 1 2 3 حتى ل 10، هنا 0.1 حتى لواحد. ها هو السلم اللي خديناه في ليزابسيس، يعني محور الافاصيل. هنا اوردوني يعني محور الاراتيب، هذا هو السلم باش خدمنا، يعني ليشيل باش خدمنا في محور الافاصيل ومحور الراتيب. دونك هنا عطانا واحد الضغوات اللي كتمر من الاصل ديال الماء المعلم. دونك بالنسبه لهنا دابا انطلاقا من هاد لا كورب اش بغينا نعرفو؟ بغينا نعرفو كيفاش غادي نخرجو ديك الجي، كيفاش غنخرجوها انطلاقا من لا كورب. Donc, à la baraka الله, la représentation graphique du poids P en fonction de la masse M est une droite passant par l'origine. يعني كما كتلاحظوا لا كورب ديالنا كيدوز من الاصل ديال المعلم، ها هو كيدوز من هاد الصفر كيسميوه لوريجين. هادشي ان شاء الله غتشوفوه في لا فونكسيون لينيير في الرياضيات، يعني الداله الخطيه غتشوفوها، الداله الخطيه في الرياضيات غتشوفوها الرسم ديالها غيولي لكم بحال هكا، غيدوز لكم من الاصل ديال المعلم. يعني ملي كتقلبوا على الكوفيسيون دو ديريكتور اللي هو دابا هنا في هاد الحاله هو الجي ديالنا، جي الى كوفيسيون دو ديريكتور. حنا عرفنا العلاقه ديالنا بان هي بي كتساوي جي فوا ام، ولكن كيفاش غادي نخرجوا هاد جي انطلاقا من هاد لا كورب؟ Donc, pour trouver la valeur de coefficient de directeur G, on prendre deux
points par exemple. يعني كناخد دائما جوج نقط في هاد لا كورب. الا بغيت نخرج جي من لا كورب كناخد جوج نقط، وجوج نقط اختياريه، يعني يمكن لك تختار اي نقطه، تختارها هنا وهنا وشي واحد اخر اختارها من هنا وهنا. يعني في هاد الضغوات الحمراء، يعني في هاد المستقيم الاحمر يقدر تختار جوج نقاط اللي بغيتي انت، ولكن دائما اختار جوج نقاط باينين، يعني ملي غدير الاسقاط ديالهم تلقى لا فالور ديالهم. دونك دابا اختارينا النقطه ا، ذات الاحداثيات شنو؟ ام ا بي ا، يعني ام ا في هاد لاكس ديال ابسيس، وبالنسبه لبي عندنا في لاكس ديال لي زوردوني. دونك سميناها ام ا بي ا. يعني كيفاش دابا غنلقاوهم؟ دونك ها هي هنا فين كاين النقطه هنا، فاش كاين دابا هاد الستيل الاحمر هنا فين كاين، يعني اش كيبان لكم الا كانت النقطه ا هنا، يعني الاسقاط ديالها ام ا شحال غتساوي؟ غنسقطو على لاكس ديال فاش كاين لا ماس. ها هو لاكس كاين فاش كاين لا ماس هو هذا. دونك الا سقطنا كنلقاو فيها 0.2، ها هي 0.2. بالنسبه لهاد الجهه الاخرى الا سقطنا غنلقاو 2. دونك 2 كاينه في بي ا. لا ميم شوز بالنسبه للنقطه بي، بي عندها ام بي بي بي، ها هي النقطه بي هنا. دونك الا سقطنا هنا كنلقاو فيها 0.5 في لاماس ديالها، وبالنسبه الا سقطنا هنا غنلقاو فيها 5. دونك 0.5 و5. ما تنساوش راه هاد لي سقاط اللي كنديرو، البروجيكسيون اللي كنديرو راه خص يكون عمودي على لي زاكس. هنا خص يكون عمودي، الا ما كانش عمودي راه هداك الشيء عندكم خطا. دونك ضروري يكون عمودي. يعني انطلاقا من هنا دابا يمكن لنا نحسبوا الجي. هاد الجي كتساوي شنو هي؟ بي بي ناقص بي ا على ام بي ناقص ام ا. دونك هنا كنعوضو بي بي شحال هي 5، بي ا جوج، ام بي هي 0.5 ناقص ام ا اللي هي 0.2. دونك الا حسبناها غنلقاو فيها 10 نيوتن على كيلوغرام. دونك انطلاقا من هذا الشكل دابا يمكن لينا نحسبوا الجي ديالنا اللي هي لانتونسيتي دو لا بيزونتور. هادشي راه درتو في الميل، غديرو ان شاء الله في واحد الطرس ديال الرياضيات ديال معادله المستقيم في الميل. كيفاش كتحسبوا الميل؟ يعني الطريقه باش كتحسبوا داك الميل هي هادي، نفس الطريقه حتى هنا في الفيزيك نفس الطريقه باش غنحسبوا الجي ديالنا. داكوغ. دابا غنشوفوا ديستانكسيون اونتر لانتونسيتي دي بوا اي لا ماس. يعني في هاد الجدول دابا اللي عندنا قلنا لكم قبيله لو بوا كيتغير مع لو ليو، ولا ماسك ما كتغيرش. الا لاحظتوا هنا لوبجي 1 لوبجي 2 لوبجي ا لوبجي بي لوبجي سي، الا لاحظتوا هنا لا ماس ديال هذا واحد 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 واحد، يعني ما بدلناهاش. حتى هنا جوج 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 ما بدلناش. حتى هنا 3 3 3، يعني كيلوغرام، الوحده ديال الكيلوغرام. هنا اش كتلاحظوا هنا البلاصه، يعني قال لك ا كازابلانكا او نيفو دو لا مير، يعني حتى البحر. يعني اش كتلاحظوا بالنسبه لوبجي ا هنا عندك واحد، يعني بي ا ديالو شحال؟ 9.80. هنا لوبجي بي اللي لا ماس ديالو هي جوج، شحال كتلقاو في بي بي ديالو هي 13.60. بالنسبه لهذا ام سي اللي هي بالنسبه لوبجي سي كنلقاو فيه بي سي ديالو 29.40. ما حد حنا كنزيدو في لاماس او لو بوا ديالنا كيتزاد. لا ميم شوز هنا قال لك هنا ا كازابلانكا اون التيتود دو 10 كيلومتر، يعني 10 كيلومتر على سطح البحر. يعني بالنسبه لهذا 9.77، بالنسبه لوبجي بي 19.54، بالنسبه لهنا 29.31. يعني اش كتلاحظوا هنا؟ انت من هنا لهنا ملي بدلنا البلاصه لونتوسيتي بيزونتور نقصات، ولكن ما حد كنزيدو في الكونتيتي ديال لاماس ولو بوا حتى هو كيتزاد. هنا قال لك او بول نور ا ليكواتور ا لا سيرفاس دو لا لين، يعني شحال من بلايص دابا عندي، يعني كل بلاصه ولو بوا ديالها، يعني كيتبدل لينا لو بوا ما كيبقاش بحال بحال. دونك هنا قال لك لا ماس دان اوبجي ايت اون غروندور انفاريابل. داكشي اللي قلنا قبيله، قلنا لكم لا ماس ما كتبدلش، كتبقى هي نو شونج با. ولكن بالنسبه لانتونسيتي دو بوا، يعني الشده ديال الوزن دان اوبجي ديال واحد الجسم ديبوندون دو ليو او il se trouve، يعني كتعلق بالبلاصه فاش كاين. يعني دابا ماشي بحال الا كاين قال لك هنا على سيرفاس دو لا لين، الا لاحظتوا هنا بالنسبه لوبجي ا هنا الا كان في القمر شحال لو بوا ديالو 1.63، ولكن الا كاين على سطح كازابلانكا او نيفو دو لا مير كتلاحظوا انها 9.80، يعني كاين فرق. شوفوا هنا 9.80 وهنا 1.63. قال لك لانتونسيتي دو لا بيزونتور فاري افيك لو ليو
et l'altitude où l'objet se trouve. ولكن هنا شدة الثقالة اللي هي الجي راه هي كتغير مع مكان والارتفاع ديال التواجد ديال هذا الجسم ديالنا، يعني في البلاصة فاش كيتواجد هذا الجسم ديالنا هي كتغير مع جوج حوايج، البلاصة والارتفاع. صافي.